لا، واحد الجملة استوقفتني قبل في الكلام ديال السي معتصم، ديال القضية ديال التشيع فيها مساس بالوحدة الوطنية ديال المغاربه. واش الاخوة الشيعة المغاربة دابا كيمسوا الوحدة الوطنية ديالنا؟ دابا الان هذا موضوع اخر، لان كاين اخوان الشيعة وكاين اخوان الشيوعيين. لا الشيعة دابا. لا ماشي نتكلموا، كاين الاخوان الشيعة والاخوان الشيوعيين. انا كنقول لا اكراه في الدين، وكل واحد عنده الحق باش ياخذ الدين اللي بغا والمذهب اللي بغا، ولكن اسمح لي كافراد. انا كنقول التشييع كسياسه كمنهج كدولة كتجي كتبغي تفرض علينا اما التشييع ولا الوهابية ولا الا حنا مشينا نفرضوا السنية المالكية في شي دولة اسلامية. ولكن انت اكيد عارف، اسمح لي سيدي القاضي، انه الخوت ديالنا الشيعة المغاربة ما كيتشيعوش كافراد، بين كاين تنظيمات وناس خدامين وجمعيات، وكاين مدن معروفة بمناطق الوجود ديالهم. صعب ان يكون المسالة مسالة افراد فقط. لا، انا كنقول من حق الانسان المغربي الى اقتنع بالمذهب، باي مذهب او اي دين، بغى يبدل الاسلام يمشي يرتد. هو هادشي اللي بغيت نقول ليه، الى بغى يرتد على ذاك الدين ديالو ويمشي لدين اخر. دابا شي نهار، دابا شي حد السي المعتصم، ان الذين امنوا ثم كفروا ثم امنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا، هادو راه كانوا في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم، كيامن في الصباح ويكفر في الليل. دابا السي المعتصم وقالها له، قال الله سبحانه وتعالى، قال الرسول صلى الله عليه وسلم راه كاينين الذين اذا لقوا الذين امنوا قالوا امنا، واذا خلوا قالوا ان معكم. وكان الرسول صلى الله عليه وسلم كيعرفهم والمسلمين كانوا كيعرفوهم. السي المعتصم ولم يترتب عليهم هادشي اللي كنسمعوا اليوم. دابا الا كان شي حد قال لي راسو، كان جالس الدماغ ديالو كيدور، قال ودي انا ما مامنش هذا الاسلام، ما بقيتش غنبقى فيه. نعم. ولكن ما بغاش يديرها بالتقيه بين مزدوجتين، بغى يخرج يقول انا ملحد، شدوه في الحبس. انا ما كنامنش بان خصهم نشدوه في الحبس، نديروا ليه الدعوة نقولوا له الله يهديك ولا دبر راسو. كانسان كنامن بالحرية العقيدة والاعتقاد، هو يدبر راسو، لان المجتمع اللي غادي يخاف من واحد يخرج على اعلان الحادة، وهذا المسلم اللي يخاف من واحد غادي يعلن الحادة، انا كنعتقد ان هذا الا كان ديننا كيخاف من مثل هذه المسائل ومجتمعنا كيخاف من هذا، راه خصنا نعاودوا النظر في حقيقة هذا الايمان اللي كنامنوا به، وفي حقيقة واش بصح حتى اسلامي. ربي لا ما تقول لي واش انت اسلامي، حتى اللحية دايرة شوية بحالي زعما.